نفس، ليش؟ اقول لك هو من انضرب. هذا الملثم منو؟ لك افتهمت، هذا منو؟ العينتين. لك خايف تحكي، والله كتلتني تحكي. هسه صار له ساعة يهوبز علينا. ايش بيك تحكي؟ كنا عميان بهاي المناظر، ما نشوف. تحكي على القهوة ولا. اقعد، هاي محافظات ابن المحافظات، اقعد. شنو هذا الرجل الثلجي؟ احبائي، انا اليوم جمعتكم على مود اخذ رايكم، ابيع القهوة لو لا؟ الويش جمعتكم؟ بيع القهوة لو لا؟ افتهمت. الله يطيح حظك. لا، على وين جايين بابا؟ تقعد تقعد تقعد. اقعد. فعلا فعلا، يا الله. اخوان. الله بالخير صادر. اخوان، رجاء لا حد يقاطعني. ولا يهمك، ولا. من احكي بالاجتماع لا حد يقاطعني. اذا اصبت شيء انا عنده هو المقاطعه، مقاطعه، لا حد يقاطعني. العفو العفو. لا حد يقاطعني. ايش قال لك؟ ايش قال لك؟ هو طقك بالله بالخير، طقك بالله بالخير. حجي حجي، انا ما راح اطقك بالله بالخير، ما راح اطقك بالله بالخير، راح اطقك بغير شيء. يا عمي بس طقنا، بس لا معاذ. حجي حجي حجي، اقطع سالفتك بالعال، خلنا نكمل. ويا حجي حجي، وانا سالم المحمودية. لا حد يقاطعني، لا تقاطعني بابا. وش فكك حق انا؟ لك صدق. هسه انا حاجي. ما في سكوت. ها. الله بالخير. لا حد يقاطعني فدوه، لا حد يقاطعني، لا حد يقاطعني. وياك وياك، يلا ولا يهمك. لا حد يقاطعني فدوه، ابوس ايديكم، لا حد يقاطعني. اخوان. الله بالخير. ها حجت دودة القز. لك بابا لا حد يقاطعني، لك فدوه لا تقاطعني. اخوان. شفتها ابن الحولي، ايش بيك مثل الطلي؟ ايش قال؟ ايش مسلت؟ ايش بيك؟ لك هو ايش قال؟ هو قال.